بيقول لبناني. ليش ينكر اصله؟ لانه دائما السوري بيقول هو لبناني. ما انتم اصلا سوريين اصلكم. لا انا لبنانية شوي. لا، ما في شيء اسمه لبنان، كانت سوريا. والله والله مع نفسك. بلاد الشام شو كانت؟ لبنان. بلاد الشام شو كانت؟ تفضلوا، قال هي مطربة مشهورة وتعتبر قدوة في لبنان، عم تشمل انه كل السوريين بيستحوا باصلهم، بيقولوا انه اصلنا لبناني، وكأنه السوريين بيستعروا باصلهم. لهلا ما شفت حدا سوري طلع وقال انا اصلي لبناني او استعر باصله السوري، فليش عم تشملي كل السوريين وتتهميهم بانه هن بيستعروا باصلهم؟ بعدين مين قال لك انه الاصل السوري هو عيب؟ ما كل عمره سوريا فخر للدنيا كلياتها. انا ما راح رد اكثر على هذا الفيديو، راح اترك لكم الرد بالتعليقات. تضلوا بألف خير أصدقائي، وسلام.